نسوة في المدينة امرأة العزيز ضربت فتح عن نفسه فسقطها فبينا لنراه في ضلال مبين. فلما سمعت بمكرهن أرسلت إليهن وأعتدت لهن واتكأ وأتت كل واحدة منهن سكينا وقالت اخرج علينا. فلما رأينها أكبرن وقطعن أيديهن وقلن حاشا لله ما هذا بشر إن هذا إلا ملك كريم. قالت فذلكم الذي لمتنني فيه ولقد راودته عن نفسي فاستعصم ولكن لم يفعل ما أمر ليس منه ولا يكون من الصالحين. قال رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه ولا تصرف عني كيدهن أصب إليهن وأكن من الجاهلين. فاستجاب له ربه فصرف عنه كيدهن إنه هو السميع العليم.